السلام عليكم. غادي نخدموا واحد اكزرسيس ديال لا بودجيتيزاسيون دي زابروفيزيونمون بار كونتيتي كونستانت اي بار بيريود كونستانت. اول حاجه غادي نبداو بها هي بودجيتيزاسيون بار كونتيتي كونستانت. عندنا لي دوني، عندنا لي كونسوماسيون مونسيال، عندنا ستوك انيسيال 1500، عندنا ديلي دو سيكوريتي 15 جور، ديلي دو ليفريزون 20 جور. لا كونسوماسيون يعني كنجمعوا هاد لي كونسوماسيون كتعطينا 12000، يعني كنجمعوا لي كونسوماسيون مونسيال كيعطينا لا كونسوماسيون انييل 12000. كنكالكوليو لا كادونس اوبتيمال هي لا راسين ديال لا كونسوماسيون فوا لو بري يونيتير ستاج فوا لو طو دو بوسيسيون ديفيزي بار جوج فوا لو كو دو باساسيون، جوج فوا 150 كتعطينا 8. لا كونتيتي اوبتيمال هي لا كونسوماسيون انويل مقسومه على لا كادونس اوبتيمال 12000 مقسومه على 8 كتعطينا 1500. لا بيريوديسيتي اوبتيمال هي العدد ديال لي موا اللي عندك هنا 12 مقسومه على لا كادونس اوبتيمال مقسومه على 8 كتعطينا 1.5. هنا غادي نحتاجو بالنسبه لبيدجيتيزاسيون بار كونتيتي كونستانت كنحتاجو لو ايكونوميك لا كونتيتي اوبتيمال ا كوموندي، يعني اون فوا كنكومونديو 1500. غنبداو على بركه الله. اول حاجه كنكالكليوها ستوك فينال هو ستوك انيسيال موان لا كونسوماسيون. اول حاجه قبل ما نكالكلي لا ليفريزون ولا لا دات دو ليفريزون، ستوك فينال ريكتيفيي la date de rupture, la date de livraison, la date de commande. قبل ما نبداو نكالكليو لا دات دو ليفريزون، لا دات دو ريبتور، لا دات دو ليفريزون، لا دات دو كوموند. عندنا بزاف ديال الحالات، عندنا 4 ديال الحالات. سي ستوك فينال كبر من لا كونسوماسيون ديال لو موا سويفون، سي ستوك فينال كبر من لا كونسوماسيون ديال لو موا سويفون ما كنديروش لا ليفريزون. Le deuxième cas, si stock final fait 0, كنديروا la livraison ou la date de rupture كتكون هي la fin ديال le mois suivant. هنا كون كانت عندنا هنا صفر، يعني la rupture، لا ديزولي، كون كانت عندنا هنا 0، الا عندنا 0 هنا la rupture كتكون في le début ديال le mois suivant le 1 février. الا كانت عندنا 0 في stock final، لا ريبتور كتكون عندنا في لو 1 فيفري. سي كانت عندنا هنا ستوك فينال كيتساوى مع لا كونسوماسيون ديال لو موا سويفون ديال فيفري، يعني لا ريبتور كتكون عندنا في لا فان دو موا سويفون، لا فان ديال فيفري 28 فيفري. سي عندنا ستوك فينال صغر من هاد لا كونسوماسيون وكبر من الصفر، يعني باقي عندنا شويه في ستوك مي ما كافيش، يعني لا ريبتور كتكون عندنا بوندون لو موا سويفون، يعني كنديروا لو 15 في لو موا سويفون توجور. الوغ هنا 500 ما كافياش، يعني لا ريبتور تكون عندنا في لو 15 فيفري، لو 15 فيفري، حيت هنا تقطع عندنا بوندون لو موا دو فيفري. كيفاش كنكالكليو لا دات دو ليفريزون؟ لا دات دو ليفريزون هي la date de rupture le 15 février moins le délai de sécurité moins 15 jours. 15 février moins 15 jours كتعطينا le 1 février. La date de livraison هي la date de rupture moins le délai de sécurité اللي هو 15 jours. 15 février moins 15 jours كتعطينا le 1 février. La date de commande هي la date de livraison moins le délai de livraison. La date de livraison moins le délai de livraison. Le 1 février moins 20 jours كيعطينا le 10 janvier. هو le 10 janvier هو la date de commande. Alors la quantité constante 1500 كنديروها في la livraison. 500 plus 1500 كتعطينا 2000. هو ستوك فينال ريكتيفي اللي كيكون هو ستوك انيسيال ديال لو موا سويفون.
2000 moins 900 2000 moins 900 كتعطينا ستوك فينال. هنا 1100 هي ستوك فينال ديال فيفري. لا كونسوماسيون ديال مارس هي 1100، يعني لا ريبتور غتكون عندنا في لا فان ديال مارس لو 31 مارس كيف ما قلنا ديجا. لا دات دو ليفريزون لو 31 موان 15 يعني لو 15 مارس. لا دات دو ريبتور غتكون لو 25 février. Le 25 février يعني 15 مارس موان 20 جور كتعطينا لو 25 février، يعني بلا ما ناخذوش بعين الاعتبار فيفري كيكون فيه 28. لا ليفريزون توجور 1500. او ستوك فينال ريكتيفي توجور هو لا ستوك فينال بلس لا ليفريزون. اللي كيكون هو ستوك في انيسيال ديال لو موا سيفون. ألفين وستمية ناقص 1100 كتعطينا 1500 كافيه، يعني ما كتكونش عندنا لا ليفريزون حيت كافيه 1500 كبر من 800 ما كتكونش عندنا لا ليفريزون، و 1500 كتكون هي نيت ستوك فينال ريكتيفي وكيكون ستوك انيسيال ديال لو موا سيفون. ها هي 1500 يعني ما عندناش لا ريبتور. 1500 موان 800 700 ما كافياش، يعني خصنا لا ليفريزون امتى تقطع لنا بوندون لو موا دو ماي. بوندون لو موا دو ماي يعني لو 15 ماي غتكون عندنا لا ريبتور. لو 15 ماي غتقطع لنا بوندون لو موا دو ماي. الوغ لا دات دو ليفريزون لو 15 ماي موان لو 15 جور ديال ديلي سيكوريتي كتعطينا لو 1 ماي. لو 1 ماي موان 20 جور ديال ديلي دو ليفريزون كتعطينا لا دات دو كوموند. الوغ ستوك فينال ريكتيفي هو ستوك فينال بلس لا ليفريزون اللي كيكون هو ستوك انيسيال ديال لو موا سيفون. 2200 ناقص 800 كتعطينا 1400. 1400 كافيه سي با لا بين دوري لا ليفريزون كتكون هي ستوك فينال ريكتيفيي. 1400 كتكون نيت هي ستوك انيسيال ديال لو موا سيفون. 1400 موان 600 موان 600 كتعطينا 800 كافيه ما كنديروش لا ليفريزون كتكون هنا عندنا 800 كتكون هي ستوك انيسيال ديال لو موا سيفون. 800 موان 500 كتعطينا 300 كافيه ما كنديروش لا ليفريزون يعني كتكون هي ستوك فينال ريكتيفي. 300 موان 0 300 ما كافياش كنديرو لا ليفريزون 1500. لا ريبتور غتكون عندنا بوندون لو موا سبتمبر يعني لو 15 سبتمبر. لا دات دو ليفريزون غتكون عندنا لو 1 سبتمبر 15 كنقصو 15 جور وكنقصو 20 جور باش نلقاو لا دات دو كوموند لو 10 8. ستوك فينال ريكتيفيه هو 300 زائد 1500 اللي كيكون هو ستوك انيسيال ديال لو موا سيفون. 1800 ناقص 1600 كتعطينا 200 ما كافياش. 1900 هنا ردو البال هنا واخا درنا لا ليفريزون شوفوا هنا 1200 نديرو لا ليفريزون 1500 200 زائد 1500 كتعطينا 1700 واخا درنا لا ليفريزون مع ذلك راه ما كافياش 1700 صغر من 1900. الو شنو خصنا نديرو؟ خصنا نديرو دو ليفريزون في لا ميم دات يعني هنا غنديرو 3000 في لا ليفريزون كتولي عندنا ستوك فينال ريكتيفي 3200.
يعني لا ريبتور غتكون عندنا هنا غتكون عندنا بوندون لو موا اكتوبر لو 15 10 1 اكتوبر انا هنا لو 10 سبتمبر. 3200 ناقص 1900 كتعطينا 1300. ما كافياش كنديروا لا ليفريزون. لا ريبتور غتكون عندنا بوندون لو موا ديال بوندون لو موا نوفمبر لو 15 11 هنا لو 1 11 وكنقصوا 20 جور ديال لي ليفريزون لو 10 اكتوبر. ستوك فينال ريكتيفي 1300 زائد 1500 عطينا 2800. الوغ 800 غتكون عندنا لا ريبتور في لا فان ديال ديسمبر لو 31 12 لو 31 12 كنقصوا منها كتولي لو كان لا دات دو ليفريزون لو 15 12 لو 15 12 يعني لا دات دو كوموند غتكون عندنا هي لو 25 11. Alors la livraison 1 2 3 4 5 6 7. La livraison تكون عندنا 1500 plus 1800 plus 800 كتعطينا 2300. الوغ ستوك فينال هنا كيكون 2300 ناقص 800 اللي هو 1500. الوغ سالينا لا budgétisation par quantité constante. غنمشيو دابا نديرو لا budgétisation par période constante. période constante هنا chaque mois et demi خصنا نديرو لا livraison. يعني هنا ما كنفيكسيوش لا كونتيتي مي كنفيكسيو لا بيريود. chaque mois et demi ما كنديرو لا livraison chaque mois et demi. الوغ قلنا كنفيكسيو لا بيريود ما كنفيكسيوش لا كونتيتي. هنا كيف ما درنا كنكالكيليو ستوك فينال باش نحددو لا بروميير باش نحددو لا بروميير ريبتور يساوي 1500 موان 1000 كتعطينا 500. هنا لا ريبتور غتكون عندنا بوندون لو موا دو فيفريي لو 15 février. La date de rupture le 15 février. Ou délai de sécurité 15 jours. Le 1 février, on a la livraison. Le 1 février. Quand on a 20 jours, le 10 janvier, on a la commande. هنا délai de sécurité كاين هنا عندنا بين le 1 février حتى le 15 février. حيت كيفاش حددنا délai de sécurité؟ خدينا لا دات دو ريبتور عندنا لو 15 فيفريي موان ديال سيكوريتي كتعطينا لو 1 فيفريي اللي هي دات دو ليفريزون. يعني ديال سيكوريتي كيبدا من لو 1 فيفريي حتى لو 15 فيفريي. يعني نورمالمون هاد ديال سيكوريتي غيكون عندنا ديجا في لا ليفريزون اللي فايته. يعني اون فوا غنكومونديو راه ما ناخذوش بعين الاعتبار هاد ديال هذاك الشيء اللي غنكونسومي في هاد ديال سيكوريتي. الوغ كيفاش غنديروا ليها بين لو 1 فيفريي حتى لو 15 فيفريي. يعني هنا يعني النص ديال فيفريي راه ما خصناش نكومونديو حيت غيكون عندنا ديجا كوم سيكوريتي ديال لا ليفريزون اللي فايته. يعني 900 مقسوم على جوج هي 450 ما خصناش نكومونديوها. يعني كنكومونديو 450 اللي بقات حيت قلنا كنديروا لا ليفريزون ديال 1 موا اي دمي. يعني كنكومونديو 450 اللي بقات ولا كوموند ديال الشهر اللي من بعدو باش تكون عندنا لا كوموند ديال شهر ونص. حيت هنا لا بيريوديسيتي دو كوموند شهر ونص. ها هي شهر ونص. يعني قلنا هنا ديلي سيكوريتي داكشي اللي كنكونسومي في ديلي سيكوريتي راه ما كناخذوش بعين الاعتبار حيت كاين ديجا في لا ليفريزون اللي فايته.
الوغ قلنا ديلي سيكوريتي من لو 1 فيفري حتى لو 15 فيفري، ها هي هو فيفري النص الاول ديال فيفري ما كناخذوش بعين الاعتبار، كناخذو بعين الاعتبار النص الثاني ولا كوموند ديال الشهر اللي من بعد منه باش تكون عندنا شهر ونص. الوغ لا ليفريزون غيكون فيها 900 على جوج بلس 1100، تكون فيها 1550. ستوك فينال ريكتيفيه هو 500 زائد 1550. دابا كيسهل علينا نحطو لي دات دو ليفريزون لي دات دو رupture حيت شاك موا اي دمي، يعني لا دات دو rupture اللي غتكون الاخرى غتكون لو 1 مارس، لو 1 افريل، لو 1 افريل، لو 1 4. هنا راه كيهمنا لي دات دو ليفريزون. لا ليفريزون الثانيه غتكون لو 15 مارس، لو 15 مارس، لو 1 فيفري نزيدو ليها شهر ونص حيت شاك شهر ونص كنديرو شاك موا اي دمي كنديرو لا ليفريزون. لو 15 مارس، لو 15 مارس نزيدو ليها ان موا اي دمي كتولي لو 1 ماي، لو 1 ماي كنزيدو ليها ان موا اي دمي كتولي لو 15 جوان، لو 1 ماي كنزيدو ليها ان موا اي دمي كتولي لو 15 6، لو 15 6 كنزيدو ليها ان موا اي دمي كتولي لو 1 8، لو 1 8 كنزيدو ليها ان موا اي دمي كتولي لو 15 9، لو 15 9 كنزيدو ليها ان موا كتولي لو 1 11، لو 1 11 كنزيدو ليها ان موا اي دمي كتولي لو 15 ديسمبر، لو 15 12. فوالا لي كوموند اللي عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8. المهم وحده راه كتكون عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 8. دابا غنحطو حطينا لي دات دو ليفريزون كنقصوا منهم 20 يوم كتولي عندنا لي دات دو كوموند. 15 ناقص 15 مارس نقصنا منه 20 يوم 25 جوج، هنا 10 4 10 افريل، هنا 25 5، هنا 10 8 10 7، هنا 25 اوت، هنا 10 اكتوبر، 25 نوفمبر. حطينا دابا لي دات دو ليفريزون و لي دات دو كوموند. راه بيان سور هنا راه كنزيدو ليها 15 جور كتولي عندنا لو 1 افريل. الا بغينا نديرو لي دات دو رupture كنزيدو ليها 15 جور، لو 15 ماي، لو 1 7، لو 15 8، le 1 10، le 15 11، le 1 12. دابا كيبقى لينا نحددو لي ليفريزون. هنا خدينا النص الاخر ديال فيفري حيت النص الاول كاين في الديلي سيكوريتي كيف ما هنا الديلي سيكوريتي من لو 1 فيفري حتى لو 15 فيفري. ديلي سيكوريتي كناخدو النص الثاني ولا ليفريزون ديال هذا الشهر. هنا شنو غناخدو؟ هنا كناخدو لا ليفريزون ديال هذا الشهر والنص في الشهر الجاي يساوي 800 زائد 400، النص ديال 800 حيت هادي راه تخدات كامله في لا ليفريزون اللي فايته. هنا كناخدو هادي كامله والنص في هادي يعني 1200. هنا شنو كناخدو؟ هنا داك النص اللي بقى لينا هنا 400 زائد 600 زائد هادي ألف. هنا شنو كناخدو؟ هنا 500 زائد صفر حيت النص ديال تماك هو صفر. هنا 1600 كناخدو 1600 صفر النص ديال صفر راه صفر كناخدو 1600. هنا كناخدو النص كناخدو 1900
زائد نص ديال 2000 يساوي 1900 زائد 1000 2900. هنا كناخدو ديك النص اللي بقات في 2000 زائد ديال ديسمبر 1800. ديزولي هنا كتبتهم في ستوك فينال ريكتيفي، خصني نكتبهم في لا ليفريزون. هنا 1200 هنا 1000 هنا 500 هنا 1600 هنا 2900 هنا 1800 هنا شنو كناخدو؟ هنا كناخدو النصف كناخدو 1000 زائد نصف 900 1450. يعني باش نستمروا كناخدو هنا 1450، يعني نصف جونفي كامل والنصف فيفري. حيت كيف ما قلنا ديجا علاش ما خديناش هنا بعين الاعتبار هاد النص الاول ديال 900، حيت داخل في هاد لا ليفريزون ديال الشهر في ديسمبر ديال الشهر اللي فات. يعني حيت كيكون هادشي كيتعاود بحال بحال. يعني كيف ما خديناه بهاد الطريقه باش خدينا لا ليفريزون ديال ديسمبر ديال هنا، خدينا هاد النص، خدينا جونفيي والنص الاول ديال فيفري، راه نفس الشيء. انا داكشي علاش ما خديناش هنا النص الاول في فيفري وخدينا النص الاخر ولا ليفريزون ديال مارس باش نديرو لا ليفريزون ديال هذا ديال جونفيي. هادو اللي مهمين، هاد لي دوني اللي مهمين. راه هنا ستوك فينال ريكتيفي ديال جونفي كيولي ستوك انيسيال ديال فيفري. او لا ستوك انيسيال موان لا كونسوماسيون كيعطينا ستوك فينال. ستوك فينال ريكتيفي هو لا ليفريزون بلس ستوك فينال، يعني كامل هادشي غيتشونجا. الوغ سالينا لا بيدجيتاسيون بار كونتيتي كونستانت، لا بيدجيتاسيون بار بيريود كونستانت. الله يوفق الجميع ان شاء الله.